يا Alert ما يفتح طيارة في المطار في بوفاري. الطيارة وقع البلد. الله أكبر. الطيارة. دوك دوك تردت على بالك. راح لك هذاك الحمار اللي شعل. ايه. يقولوا مش بالي في لحظة.